ذنب اقترفتم وأي حرمة لله انتهكتم ولا تحين ندم وإني ضاعن عنكم عما قليل. يا ذرائف قتلة الحسين بن علي عليه السلام، فقد قتله قديما فقهاؤكم ومجتهديكم شمر بن ذي الجوشن وشبل بن ربعي، وعانهم آباؤكم. I'll see you in another life. You have to let it all go, Neo. Fear, doubt, and disbelief. Free your mind.